السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيك معايا في حلقة جديدة من الكبسولات اللي هي كانت توقفت فترة مش قليلة، والناس بدأت خلاص تهاجر الصفحة وتقول الصفحة دي بس A1 و A2 وإحنا خلاص بندور على مدرسة تانية. معايا أديك شايفين السبورة ورايا، بس أنا عمال أجهز وإن شاء الله هتبتدي الدروس قريب، بس الكبسولات مش هتنقطع. أنا هبتدي دلوقتي معاك مجموعة من الكبسولات خاصة بالبي أيس، مجموعة من كبسولات خاصة ببقى انسان تناول فيها كل حاجة، جراماتيك ومحادثات وتحضير الامتحان وكل حاجة. الموضوع اللي احنا هنبتديه وهنتناوله في عدة كبسولات اللي هو فيربن مت بريبوزيسيونن، يعني الافعال اللي بتلحق بيها حرف. الافعال دي موجودة في اللغة العربية، ماشي؟ خلينا كده نتناول فعل منهم، خلينا نتناول منهم على بناء على مثال فعل اسمه فارتن. فعل فارتن ده يعني ينتظر، ماشي؟ في اللغة العربية أنت بتقول ينتظروك أنتظروك، مش محتاج إن أنت في اللغة العربية إنك تقول ما بيجيش معاه حرف. في اللغة الإنجليزية ما ينفعش تقول I wait you، I wait for you. في اللغة الألمانية برضو بتجي إيه؟ Ich warte auf. يبقى الفعل الحرف اللي بيجي مع فعل فرد اسمه إيه؟ auf. طيب auf دي فيكسل بربوزيسيون، يعني ممكن تيجي مع أكوزاتيف وداتيف. طبعا في الجراماتيك عارفين لو حركه هتبقى اكوزاتيف، لو وضع ثابت او فعل بيعبر عن الثبات هتبقى داتيف. طيب هنا حرف او فيجي بعديه ايه؟ القاموس بيقول ان هيجي بعديه اكوزاتيف، والحروف اللي انا هتناولها معاك لحد مده كبيره هتبقى كلها بيجي وراها ايه؟ اكوزاتيف. طيب ايش فارت اوف؟ مش ممكن هنا يجي لي شخص او بني ادم او يجي لي شيء؟ طيب هنا ايش فارت اوف دين بوس؟ ايش فارت اوف دين؟ ليه يا مستر حطيت دين؟ لان اوف بيجي وراها اكوزاتيف، عرفت منين؟ من القاموس. ماشي، انا عايز اكرر الجمله دي، بقى اقعد اقول ايش فارت اوف دين بوس، ايش فارت اوف دين بوس، هقول ايه؟ ايش فارت احط حرف دا اوف داوف داوف، مش هينفع داوف دا، واي حرف اقوله او اقوله حرف متحرك هنحط ار ما بينهم، يبقى ايه؟ ايش فارت دا غاوف، ايش فارت دا غاوف. اوكي، لو انا عايز اسال بقى هقول ايه؟ هقول هجيب فو واحط الحرف، لو كان بسال عن حاجه جماد يبقى فو راوف، فو راوف فارتستو. يبقى تاني الحروف دي، الحروف الافعال دي هي افعال بيجي وراها حرف. طيب فيربن مت بربوزيسيون، القاموس بيقول لي ان الفعل فارتن بيجي بعديه اوف، والقاموس كمان بيقول لي ان بعد اوف هيجي اكوزاتيف او داتيف. ماشي، اما باجي استخدمه بستخدمه ازاي؟ Ich warte auf den Bus. Ich warte darauf. يعني أنا مستني الباص، أنا مستنيه. أنا مستنيه، بنقولها في اللغة العربية كمان. أنت مستني إيه؟ أنا مستني الباص. Worauf wartest du? Ich warte auf den Bus. طيب لو جالك بعد auf شخص. Ich warte auf Akkusativ. Ich warte auf meine Frau. Ich warte auf meine Frau. لو أنت عايز تكرر الجملة من غير ما تقول meine Frau، ما ينفعش تقول شفارت دار اوف، هتقول شفارت اوف زي، شفارت اوف زي، وزي جت هنا فين؟ في الاكوزاتيف، ما جاتش في الداتيف. ما قلتش شفارت اوف اير، شفارت اوف اير. اوكي، شفارت اوف ماين فراو، شفارت اوف زي. وبعد كده عندي ايه؟ لو انا عايز اسال بقى، مش اقول فوراوف فارتستو، فوراوف دي للسؤال عن الجماد بس او الشيء، لكن دلوقتي اقول اوف فين، اوف فين فارتست دو، auf wen wartest du. خلاص، طيب خلينا نشوف بعض الافعال كمان اللي بتعمل فيرمن ميت بريبوزيشن. هنا عندك ايه؟ achten auf، achte auf deine gesundheit. كل الافعال اللي هتجيلنا دي لحد السلسله دي كلها، لحد ما انا اجي اقول لك الافعال دي الحروف بتاخد اكوزاتيف، لحد ما انا اجي اقول لك الحروف دي هتاخد داتيف. achte auf deine gesundheit. worauf achtest du؟ achte auf deine Gesundheit. Achte auf deine Kinder. Achte auf deine Kinder. Auf wen achtest du? Ich achte auf meine Kinder. طب انا ممكن اقول ايه؟ Ich achte darauf. انت ممكن تقول ich achte auf meine Kinder. طب انا مش عايز احط بعد auf، مش عايز احط اسم، انا عايز اجيب جملة. يبقى اقول ايه؟ Ich achte darauf dass meine Kinder nicht rauchen. Ich achte darauf, dass meine Kinder nicht rauchen. Ich achte darauf, dass meine Kinder
جيزوندس اسن، ياكلوا بشكل صحي. اوكي طيب، زيش انباسن ان، انباسن يعني يتلائم مع، يتلائم على الوضع اللي هو فيه، ماشي. زيش انباسن يتلائم، يكيف نفسه، يندمج. زيش انباسن دايما بنسمع في المانيا يقول لك دي اوسلندا او ده دي ارابه دي مسلمه، müssen sich an die Gesetze in Deutschland anpassen. يعني ممكن ان هم ايه يتكيفوا مع القوانين، او ده sie müssen sich an das Leben in Deutschland anpassen، يعني انك تتكيف مع المجتمع وتتكيف مع القوانين، ماشي. يعني ما تجيبش خروف مثلا تذبحه في الشارع، يبقى كده انت مش متكيف مع المجتمع الالماني. وبرضه بنقول توريستن، الدويتش توريستن ان ايجيبتن müssen sich an die Traditionen انبسن، يعني ما يمشيش عريان في الشارع، ماشي، اما يروح في منطقه فيها مصريين، يعني يتكيف مع الوضع اللي هو فيه. طيب زيش ارجرن اوبر، زيش ارجرن اوبر يعني ايه؟ يغضب من. ايش ارجر مش اوبر ماينه كيندر، ايش ارجر مش اوبر دين بوس، انا متضايق من بوس، انا متضايق من عيالي، خلاص. ايش ارجر مش اوبر دين بوس، يبقى ما اجي اسال اقول ايه فوروبا ارجر سيديش، ايش ارجر مش اوبر ماينه كيندر، اوبر فين ارجرست دو ديش. هكتب لك الامثله دي تحت الفيديو، اتمنى انك تشارك الفيديو ده وانك تعمل شير، وما تنساش لو عايز ترجمه في المانيا هحط لك اللينك وهحط لك الصفحه وهعمل لك احسن عرض ان شاء الله. اشكرك واشوفك بكره ان شاء الله في كبسوله جديده. تشوس، السلام عليكم.